بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بحضراتكم في الحلقة الثالثة من سلسلة قروض صندوق النقد الدولي والإصلاح الوهمي، وكيف لا تقود هذه القروض لإصلاحات اقتصادية حقيقية. واليوم حلقة شديدة الأهمية حقيقة حول انقلاب يوليو 2013 وكيف أدى إلى تأجيل الإصلاح الاقتصادي في مصر. أهلا وسهلا بحضراتكم. احنا في الحلقة الثالثة من سلسلة قروض صندوق النقد والإصلاح الوهمي، وزي ما وعدنا حضراتكم السلسلة دي اقتصادية بالأساس مش سياسية. احنا بنحاول نبحث عن تفسيرات اقتصادية لمشاكل مصر الاقتصادية، وبنستعين بدراسة الباحث في الاقتصاد السياسي بالجامعة الأمريكية اسمه عمرو عدلي، وهو باحث ربما شاب لكن هو معروف في دراساته المهمة عن الاقتصاد السياسي في مصر، وليه كتاب حائز حاليا على جائزة يعني دولية بتفسيره لأسباب فشل التحول الرأسمالي في مصر. الدراسة هو كاتبها في العام 2000 أو نشر صدرت في عام 2020. بعتذر عن سياسات الإصلاح المالي اللي تبنتها مصر منذ 2013 وحتى 2019، واللي هي مرتبطة بقرض صندوق النقد الدولي. وعمرو عدلي كما سيظهر لنا تباعا هو باحث بيركز على الاقتصاد، حتى هو لا يطلق على ما حدث في يوليو 2013 في مصر بأنه انقلاب عسكري. بيتحدث عن يعني سقوط أو إسقاط أو التخلص من الرئيس مرسي. طبعا هو التعريف بدون أي انحيازات، هو تعريف ما حدث هو انقلاب عسكري، لكن هو بيفضل في دراساته أنه هو يتحدث عن يعني إسقاط الرئيس مرسي أو التخلص من الرئيس مرسي أو تغيير الرئيس مرسي. يمكن هو بيحاول أنه هو يبتعد عن السياسة، لكن إحنا حقيقة كمان إحنا مركزين على فكره الاقتصادي أو تفسيراته الاقتصادية. وزي ما قلنا حضراتكم هذه السلسلة اقتصادية بالأساس، وإحنا بالمناسبة هي ثاني سلسلة أنا بتعامل فيها مع الاقتصاد على قناتي. لدي سلسلة أتمنى حضراتكم تكونوا شاهدتوها، اسمها اقتصاد السيسي، وده بناء على دراسة الباحث الأمريكي اللي هو روبرت سبرينجبرج، وهذه الدراسة حديثة للغاية صادرة في يناير الماضي، وبتتحدث عن سياسات الرئيس السيسي أيضا الاقتصادية، وبتحاول تفسرها وليه هو بيتصرف بهذا الشكل. وهي يعني أنا أتمنى أن سلسلة اقتصاد السيسي وسلسلة صندوق النقد الدولي تكون بداية للاهتمام بالاقتصاد وتفسيره لحضراتكم على القناة. وحقيقة الاقتصاد مهم جدا. أعمدة السياسة الحقيقية في بلاد خاصة زي بلادنا هي الأعمدة الصلبة، الاقتصاد والأمن. اللي مش هيفهم الاقتصاد بشكل جيد ويفهم هو بيشتغل ازاي، مش هيفهم المؤسسات الأمنية بشكل جيد ويفهم هو بيشتغل ازاي، مش هيقدر يفهم السياسة في بلادنا. فإحنا النهاردة مع الحلقة الثالثة في سلسلة صندوق النقد الدولي أو قروض الصندوق وتبعاتها الاقتصادية. والنهاردة تفسير مهم جدا. حقيقة أنا سعدت اللي أنا شفته. وحقيقة إحنا لما بنبدأ في دراسة ما بنبقاش يعني بنمشي مع دراسة خطوة بخطوة، ما بنبقاش عايزين نفرض رؤانا على الاقتصاد على الدراسات، لكن لما تجيب دراسة مفيدة وجادة هي بتفسر لك اللي بيحصل. فهو عمرو عدلي بدون يعني أي يعني توجه سياسي فسر لنا إزاي الانقلاب العسكري عطل الإصلاحات الاقتصادية في مصر بشكل غريب جدا. ويعني أتمنى حضراتكم تتابعوا معنا الحلقة. أنا هذكر حضراتكم إن هو بيتناول تحليل في الحلقة الأولى من هذه السلسلة. هو تناول قال لنا إحنا هيركز على قروض الصندوق اللي تبنتها مصر بين 2016 و2019، وبناء عليه حصلت على قرض 12 مليار دولار، وقامت بسلسلة من الإصلاحات حضراتكم يعني حسيتوا بيها: تخفيض سعر الجنيه، رفع الدعم، مثل هذا الأمر. وأدت لارتفاع نسبة الفقر في مصر ب 5%. 5 مليون مصري أصبحوا فقراء، بالإضافة للفقراء الموجودين بين 2016 و 2019. تكاليف اقتصادية، تكاليف اجتماعية عالية جدا. بيقول كمان ان عيوب، هو في الحلقة الثانية ركزنا على بعض عيوب سياسات الصندوق، وقال هي حقيقة ما بتعالجش مشاكل مصر، هي كلها المشغولة به هو انها تدينا قروض كفاية بحيث يبقى شكلنا كويس عشان نجذب استثمارات، لكن هي ما بنركزش على التصنيع، ما بنتركزش على اصلاح اقتصادي حقيقي، ما بنتركزش على فتح اسواق حقيقيه في الخارج. فاحنا عمالين نعمل اصلاحات شكليه في بالدين، بنستدين بالاساس، هو اصلاح قائم على الدين بالاساس، لكن احنا ما بنجريش اصلاح حقيقي لقدرتنا على الانتاج والتصدير. وبالعكس احنا عمالين نركز على الاستدانه وعلى التوازن المالي، ولكن احنا مش قادرين للاسف. حتى الحكومه بتركز على القطاعات الربحيه سريعه الربح، العقارات، الطرق والكباري، الصناعات الاستخراجيه، لكن كل هذه الصناعات حقيقه لا تؤدي لبناء قاعده صناعيه وتجاريه حقيقيه في مصر.
وده شيء مختلف تماما، بيتطلب متطلبات أخرى هنتحدث عليها مع استمرار هذه الدراسة. لكن ده كان خلاصة الحلقتين الماضيين. الحلقة الثالثة هو هيكلمنا شوية عن تبعات السياسية والاقتصادية، يعني تاريخ البرامج الصندوق في مصر. بيقول ان احنا يعني مش اول مرة احنا ناخد قرض من الصندوق، بيقول احنا بناخد قرض من الصندوق كل 10 سنين تقريبا منذ ان طبق السادات سياسة الانفتاح في 74. يعني احنا واخدين على الموضوع ده بشكل غريب جدا، كل 10 سنين نعمل نفس الشيء. خدنا قروض في 76 و87 و91، وكل مرة البنك الدولي يجي ويراقب على الحكومة المصرية ويقول احنا هنتواصل مع الوزراء وهنعمل، بيقول لك خلاص هنديكم بقى الصك الضمان اللي انتوا هتتطوروا، خدوا القرض ال 10 مليار دي وخلاص. وكل مره بردك بعد 10 سنين يجوا تاني ويقولوا نفس الشيء، وكأن يعني انتوا مش ملاحظين، انتوا مش فاهمين. يعني في اتفاق بينهم ومسؤولي الحكومه المصريه على تكرار هذه التجربه كل 10 سنوات، وده شيء غريب. بيقول لك طبعا في 2003 كمان ادونا قرض، ولعب صندوق النقد الدولي دور كبير في اول تخفيض كبير في سعر الجنيه. طبعا لو حضراتكم يعني كبار في السن شويه، كان الجنيه مثلا يعني مش عارف الدولار مثلا بكام، مره كان بجنيه و30 قرش، ثم بقى 2 جنيه 3 جنيه 5 جنيه، دلوقتي 7 جنيه، دلوقتي ب 15 جنيه. فاحنا يمكن اللي في سني شاف اسعار مختلفه تماما للدولار. بيقول لك طبعا خلال تلك الفترة حافظ الصندوق على علاقات قوية مع المسؤولين عن السياسات المالية والنقدية في مصر تحت شعار تحقيق استقرار مؤشرات الاقتصاد الكلي. يعني كل مرة برضك احنا داخلين ونكتب في المقالات وفي الأهرام وفي الصحف الرسمية وفي الوسائل الإعلام ان ده يا جماعة ده الإصلاح المظبوط. يقول لك هو طبعا ده وفقا لمبادئ اللي هي ايه المشهوره، اللي هي النيو ليبراليه، اللي هو يعني تصورات معينه في الراسماليه سادت خلال اخر 20 30 سنه، اللي بتقول انك انت لو اتحكمت في سعر التضخم والفايده وعجز الموازنه وسعر العمله والاسعار، ده هيشجع الاستثمارات. اللي احنا نفس النصيحه اللي احنا اصبحنا خدناها كمسلمات، اللي احنا اللي بنعمله ده هو ده هيجذب لنا الاستثمارات الداخليه والخارجيه. احنا بس لو ظبطنا الاسعار وظبطنا سعر العمله وهتحكمنا في التضخم وبقى عندنا فائض مالي كده بالدين، فالناس بقى هتحس ان اقتصادنا ده سليم فهيجوا يستثمروا فيه. بس احنا ما بنطورش الاقتصاد، ما بنطورش الصناعه، ما بنطورش الانتاج، احنا قاعدين عمالين نوزع الديون دي وبنجيبها وبنوزعها على بعض، والحمد لله الامور ماشيه. وللاسف وكل 10 سنين نجيب لنا شويه دين تاني نوزعه على راسماليه المحاسيب او راسماليه الجيش او راسماليه النظام، وللاسف ما فيش شيء بيتطور. بيقول لك طبعا اتكلمنا بقى على الجزء السياسي ده الجميل جدا اللي اتمنى حضراتكم تتابعوه معانا. بيقول لك ان تدخل الصندوق في 2016 جاء بعد ثوره يناير، واللي هي قامت لحد ما بسبب تبعات سياسات الصندوق، اللي احنا كل 10 سنين بنستدين وبيجي لنا فلوس وبتتوزع على المحاسيب، فالناس زهقت فقال لك يعني خرجوا ضد محاسيب مبارك. وطبعا حضراتكم عارف هم ليه خرجوا، تناولنا الفكره دي في حلقات كتيره ومتعدده ومختلفه على القناه، واكيد حضراتكم عارفين الناس زهقت من اللي بيحصل ده فصاروا. فطبعا بيقول يعني للاسف كمان ان بعد الثوره تدهورت الامور اكتر لان تاخر الاصلاح. بيقول لك السنوات التاليه للاطاحه مبارك اثرت سلبا على الاقتصاد وعززت كثير من اسباب الايه او جوانب الضعف الهيكلي التي عانى منها الاقتصاد اساسا. طبعا بعد الثوره ما عملناش طبعا انتقال سياسي حقيقي، ما كانش فيه تجمع حقيقي، المجلس الاعلى تولى اهدر سنه، جه حكومه الرئيس مرسي ما لحقتش تعمل حاجه، اقيلت في سنه، جه الانقلاب العسكري، قعدنا من 2011 ل 2016 على ما تبنينا سياسات الصندوق. والنهارده عمرو عدلي هيشرح لنا ايه اللي حصل في الخمس سنين دول، كلام مهم جدا، واتمنى انكم تتابعوا معانا وايه ما ترهقوش من كتر الارقام اللي احنا قلناها لكم. بيقول لك يعني سوء اداره الفتره الانتقاليه من 2011 ل 2016 ادى لضبابيه وهروب رؤوس اموال وانخفاض معدلات نمو وارتفاع البطاله وتراجع. طب ده ليه؟ ده ايه اللي حصل؟ كانت ثوره يناير ولا كان بيقول ايه؟ بيقول لك طبعا معدلات النمو تراجعت، اصبحت حوالي 2.5% نمو الاقتصاد بين 2011 و2016 بعد ما كانت حوالي 6% بين 2006 و2010. البطاله ارتفعت من 9 في 2010 9% من 2010، طبعا دي المعدلات الحكوميه، غالبا المعدلات الحقيقيه اعلى من كده بكتير، الى 12.6% في 2016. الاستثمار الخارجي تراجع كنسبه من الدخل القومي. بتقول طبعا قطاع السياحي انهار بسبب طبعا العنف والهجمات الارهابيه، وهربت كثير من رؤوس الاموال. تراجعت احتياطي البنك المركزي من 37 مليار في 2010 ل 15 او 16 مليار دولار في 2015. تراجع الاحتياطي ادى الى ضغط على العمله وارتفاع التضخم وبطء معدلات النمو. وبيقول لك طبعا هذه العوامل ضربت ماليه الحكومه، حيث
تراجع دخل الحكومة وزادت النفقات بسبب زيادة الرواتب. طبعا يعني فالبلد اتبهدلت زي ما بيتقال لنا، بالفعل البلد اتبهدلت بعد الثورة، وده كلام مهم جدا. يعني احنا ما بنركلوش، يعني هي اللي حصل ده الاضطراب السياسي وعدم وضوح الانتقال السياسي والفشل في الانتقال السياسي ادى لتضرر الاقتصاد المصري. وبدل ما كنا 2011 دي بدايه علاج المشاكل الحقيقيه للاقتصاد المصري، هي اللي ما اتعالجتش لغايه دلوقتي، يعني زي ما بتقول الدراسه اصلا المشاكل حتى بعد القرض ما اتعالجتش لغايه دلوقتي، لكن هو اللي حصل. خلينا بقى نشوف ايه اللي حصل بعد ثوره يناير. فعمرو عدلي ما بيخبيش، بيقول لك قفز عجز الموازنه من 8.1 من الدخل القومي في 2010، كان عجز الموازنه بالنسبه للدخل القومي حوالي 8%، وصل ل 11% في 2015. الدين العام خاصة معظمه داخلي عندنا في مصر، احنا بنستدين في مصر من الداخل والخارج، ما طمنوا يعني هو بنستدين من الداخل كتير اكتر من الخارج، عمالين نستدين من البنوك يعني وعمالين نعمل سندات. فاحنا الحكومه منشفه السوق، هي واخده كل السيوله اللي في السوق حطها في الديون عندها. يعني الحكومه عندنا في مصر اكبر دائن داخلي وخارجي الحمد لله. فبيقول لك الدين العام زاد كنسبة من الدخل القومي من 73% في 2010 ل 85% في 2015، وحاليا في 2017 وصل 93%. مش عارف بقى في 2021 22 وصل لكام. فعمال نسبة الدين العام من الناتج القومي عمالة ترتفع يعني. فحتى وصلت 92% في 2017، الله اعلم وصلت حاليا كام. هنيجي بقى على النقاط المهمه. بيقول لك ولكن مصر تلقت اموال كتيره من الخليج في هذه الفتره ايضا. طب راحت فين الاموال ده؟ وده السؤال اللي احنا كتير بيسالوه، ما عندناش تفسير ليه جد. بس خلينا نشوف تفسير عمرو عدلي بيقول ايه. مصر تلقت مساعدات ضخمه من الخارج خاصه من دول الخليج، لكنها فشلت في معالجه مشاكل البلاد الاقتصاديه. طب ايه اللي حصل؟ بيقول في خلال حكم رئيس مرسي تلقت مصر حوالي 10 مليار دولار في صوره قروض ومساعدات. بيقول لك يعني احنا هو بيقول لنا اليمتين. هو الراجل مش ما بيسميش يعني اللي حصل في يوليو 2013 ده انقلاب، هو بيقول لك هو ده ايام مرسي خدت مصر 10 مليار دولار، وبعد يوليو 2013 وحتى 2015 تلقت مصر 23 مليار طبعا من دول الخليج اللي كانت دعمت اللي حصل ده في يوليو، اللي هم ما بيسموهوش انقلاب بس هو حقيقه يعني التعريف العلمي للانقلاب مش بمزاجنا احنا يعني. بيقول لك هذا بالاضافه لكمان ادوا حوالي 10 مليار دولار مساعدات لشراء اسلحه من فرنسا وروسيا. يعني هم ادونا مساعدات وكمان ادوا الجيش فلوس يشتري مساعدات. يبدو ان هم كانوا عايزين يعني يظهروا كده عايزينك تدعم الانقلاب وبيدوك فلوس كتير، بس هم عارفين الفلوس دي مش هتعالج مشاكلك، وكأنهم بيدوك فلوس كده عشان تحس انك انت انجزت، او بيشتروا رضاك او سعادتك لفتره محدوده. فبيقول لك طبعا المساعدات دي غطت لحد ما عجز الموازنه الضخم في مصر، هو حوالي اصلا 10 مليار دولار وفقا لصندوق النقد الدولي. وهو بيقول لك ده الفرق بين واردات مصر من الدولار وما تحتاجه لتمويل التزاماتها. عندنا التزاماتها كتير وكل سنه ما عندناش ما يكفي، فبنضطر نقترض عشان نسدد العجز دوت. فهم ادوك مساعدات دي كانت ممكن يمتصها العجز، بس كان ممكن يحصل شيء مختلف. خلينا نشوف. فبيقول لك الكلام ده بقى مهم جدا اللي انا عايز حضراتكم تركزوا معاه ونشوف هو التفسير الجميل ده. اعتقد ان هو من افضل الحاجات اللي شفتها في هذه الدراسه حتى هذه اللحظه. بيقول لك الحكومه المصريه اعطت اولويه للاضطرابات السياسيه بين 2013 و2015، وركزت على تحقيق الاستقرار السياسي والامني مقارنه بعلاج مشاكل الاقتصاد الهيكليه. احنا الحكومه المصريه خدت قرار ان هي مش عاجبها اللي بيحصل من 2011، فقررت انها تشيل حكومه رئيس مرسي وتنهي الثوره، وحسوا ان ده اولويه البلد. اولويه البلد ان احنا نتخلص من ده، مش نعالج مشاكل الاقتصاد السياسي، المشاكل الاقتصاد اللي هي لسه مستمره. يعني قالوا احنا الاقتصاد ده هيعاني، بس هو المسؤولين عن البلد دول المسؤولين الكبار اللي هم النظام السياسي، اللي هم الدوله العميقه اللي هي المؤسسات الامنيه، قررت ان احنا هنضحي بالاقتصاد لمده 5 سنين عشان نعمل استقرار سياسي. فاحنا ده كلام مهم جدا. واضح ان كان عندنا في البلد قرار ضخم ان احنا نركز على الاستقرار السياسي والامني، وده ادى بما في ذلك الاطاحه بمرسي. هو بيسميها الاطاحه بمرسي، ما بيسميهاش الانقلاب. طيب واطاحوا بالرئيس مرسي وقمعوا الاسلاميين، وكل ده ادى لصعوبه اجراء اي اصلاحات اقتصاديه جاده خوفا من غضب الناس. احنا في هذه الفتره كان بيجي لنا فلوس واحنا قاعدين ما بنعملش حاجه ومبسوطين وزي الفل. يعني هم عمال بيدوك فلوس عشان مساعدات ضخمه اهو عشان تنبسط، وبيدوك فلوس كمان عشان الجيش يشتري ب 10 مليار دولار
اسلحه من روسيا وفرنسا، وفي نفس الوقت اجلوا اي اصلاحات. يعني هو المفروض لو احنا كان في اولويه اقتصاديه كان بدات تتم الاصلاحات بشكل تدريجي، بحيث ما تتاخرهاش ل 2016، ما تتاخرهاش لغايه ما المساعدات لما تبدا تدين بقى. وكأن كان في قرار ان احنا هنعيشكم 3 سنين، هتخليكم طافيين 3 سنين بالمساعدات ديت، بس انتوا وغالبا ده مش هتعالج مشكلكم. بس حصل اتفاق كده بين الخارج، بين داعمي الخارج وبين النظام في مصر، ان احنا هناخد الفلوس دي هنبسط بيها نفسنا، بس حقيقه مش هيحصل فيه اصلاح اقتصادي حقيقي. يقول لك الاصلاحات تم تاجيلها خوفا من غضب الناس. وداعموا النظام، بيقول لك داعموا النظام في الخليج فضلوا ايضا التركيز على الامن السياسي وتاجيل الاصلاحات الاقتصاديه. كان في قرار خليجي مصري ان احنا هنركز على موضوع الاستقرار السياسي ده بالشكل اللي احنا عايزينه، اللي هو القمع، اللي هو التخلص من رئيس مرسي، التخلص من تجربه يناير. ده كان قرار اقليمي كده، ما كانش القرار هو اللي احنا مثلا هنركز على منذ الإطاحة مبارك مثلا هنديكم مساعدات ونحاول نعالج مشاكل الاقتصاد السياسي بتاعتكم دول، وهتفرزوا وهنهدلكم الأمور عشان تفرزوا حكومة ديمقراطية عشان تركز هي على التعليم وعلى الصحة وعلى الاقتصاد وعلى التصنيع. مش ده القرار خالص. القرار كان ان احنا هنديكم مليارات انتوا هتصرفوها بالشكل اللي انتوا عايزينه، هتأخروا اي حديث عن الاصلاح لغايه ما تحققوا الاستقرار السياسي والامني بالطريقه اللي احنا عارفينها واللي انتوا عارفينها. ده قرار سياسي، قرار حكومي، ان انا هأجل الاصلاح الاقتصادي حتى انتهي من الاصلاح الامني والسياسي بالشكل اللي انا عايزه. ده مش معنى ما تقوليش ان الاصلاح السياسي والامني اللي حصل ده هو الطريقه الوحيده، كان ممكن يحصل طريقه مختلفه تماما. كان ممكن مثلا ان مصر تحصل على المليارات دي او اقلها ويحصل مسانده دوليه، يقول لك انا هفتح لك اسواق، انا هشجع لك التصنيع، انا هصنع عندك حاجه معينه، ان هركز لك على تطوير التعليم، وانا هنهي لك المشاكل السياسيه دي نهائيا في خلال 5 سنوات. برنامج لتطوير التعليم، برنامج لتطوير الصناعه، برنامج لتطوير مؤسسات الدولة. انت في خلال 5 سنين الناس هتفرز حكومة ديمقراطية ليبرالية رأسمالية منفتحة على العالم، وهتبقى والسياحة وهنحقق اهو. لا، القرار ما كانش كده. ده كان قرار مرة أخرى، ده كان قرار سياسي. أنا هأجل إصلاح الاقتصاد حتى أنتهي من إن أنا أحقق الاستقرار السياسي والأمني بالشكل اللي أنا عايزه. هقول لك نظريا كان يمكن لمصر استخدام مساعدات الخليج لإعلان الاختلالات المالية من خلال خفض تدريجي. كان ممكن بقى استخدمنا من 2013 اللي احنا اول ما جت لنا 23 مليار، سيبك من حكومه الرئيس مرسي، طيب بقى 2013 بقى نستخدم الفلوس دي، خفض الجنيه ببطء كده، ونعمل ونعالج المشكلات ببطء. وربما بيقول لك ربما كانت لو عملنا الاجراءات دي من البدايه لتخفيض وقمنا باستخدام المساعدات دي تخفيض تدريجي للجنيه والانفاق كان ولحمايه الاقتصاد من تاثير هذه الاجراءات، ربما كانت حمت مصر من تحمل ديون ضخمه بعد تبني الصندوق. يعني احنا كمان اجلنا الاصلاح، وكانت النتيجه ان في 2016 تبنينا برنامج اصلاح بقى بالديون. يعني احنا وقفنا الاصلاحات، قررنا نأجل الاصلاحات في 2013 ما نعملش اي حاجه، واستخدمنا الفلوس دي عشان نحقق الاستقرار الامني والسياسي، عشان تغطي على مشاكل الاقتصاد حتى نحقق الاستقرار الامني والسياسي بالطريقه اللي عاملها النظام. وفي 2016 كنا عارفين ان احنا هنروح بقى ناخد الاصلاح بالدين، وكانها تكلفه مضاعفه. اهدرت ال 23 مليار او ال 33، الله اعلم وصلوا لكام. وكمان انت بعد ما هدرت ال 33 مليار رحت استدنت، عملت اصلاحات بالدين من 2016 وتضاعف عندك الدين الخارجي تقريبا، مش عارف كان 70 في 2016، النهارده 140 مليار دولار. كان 70 مليار دولار في 2016، دلوقتي 140 مليار دولار. وطبعا الدين الداخلي في نفس الشيء. يقول لك للاسف استمر تدهور ميزان المدفوعات ووضع ضغط هائل على الجنيه. في 2013 طبعا كان في سوق سوداء، وكان الجنيه بيتباع في السوق السوداء فوق سعره الرسمي بحاجه قليله. بيقول لك في 2016 كان بيتباع بضعف السعر الرسمي. بيقول لك طبعا الرعاة الخارجيين توقفوا عن ارسال المساعدات وقرروا دعم اصلاح الصندوق. خلاص بقى، مش عارف هو كان اتفاق من الاول من 2013 ان احنا هندعمكم 3 سنين لغايه ما وبعدين تاخدوا القرض، ولا هم قعدوا يدعموا في النهايه على 2016 قال لك خلاص بقى روحوا خدوا القرض واحنا هندعم فكره انكم هتاخدوا القرض وخلاص. تبنت مصر، وده هننهي مع هذه الجمله، تبنت مصر برنامج إصلاح في 2016 وانهار سعر الجنيه أمام الدولار بحوالي 50%
من قيمته خلال ليلة واحدة. إحنا ده اللي حصل بين 2011 و2016. ركزنا على الإصلاح الأمني والسياسي بوجهة نظر الحكومة القائمة، وليس بوجهة نظر الثوار، ولا بوجهة نظر رئيس مرسي، ولا بوجهة نظر جماعة الإخوان، ولا بوجهة نظر البرادعي، ولا بوجهة نظر يعني حمدين صباحي. هذا قرار المؤسسات الحاكمة في مصر التي يعني لم تتخلى عن الحكم والدولة العميقة كما سبق وعرفناها على الصفحة. هي قررت أنها تأجل الإصلاح الاقتصادي حتى لما جالها أموال، ما أجلت بردك الإصلاح الاقتصادي واستخدمت هذه الأموال كده لتهدئة الأوضاع وتأجيل الإصلاحات الاقتصادية. فالشيء اللي كان ممكن نعمله في 2015 في 2010 أو 2011 بتكلفة قليلة، بين عشية وضحاها الجنيه المصري انهار ب50% من قيمته. في 2016 تحولنا للإصلاح عن طريق الدين بديون صندوق النقد الدولي. 5 مليون في مصر، 5 ملايين شخص مصري أصبحوا فقراء بين 2016 و2019. المعرفة مهمة جدا، الدراسات الجادة مهمة جدا. احنا عمالين ندرس مع حضراتكم تبعات سياسات الصندوق ومستمرين معاها في حلقات قادمة. السلسلة ما لم تنتهي، ما زلنا هنفسر مع حضراتكم مزيد من تبعات سياسات الصندوق وإيه كان ممكن يكون البديل. الحلقة اليوم هتتنشر طبعا على القناة كالعادة، وهتتنشر على رصد على تويتر وفيسبوك. فأهلا وسهلا بجمهورهم الكبير والهام، وأهلا وسهلا بحضراتكم جميعا. احنا بقالنا فترة بنحاول نركز على الاقتصاد المصري وما يحدث داخل الاقتصاد المصري، واعتقد ان دي سلاسل مهمة جدا. اتمنى الارقام ما بتكونش مرهقة، بس اتمنى ان احنا الناس تتابعنا وانها تركز معانا، لان احنا محتاجين نتحدث عن القضايا الحقيقية. مش مشغولين، مش قضية ابدا فلان قال كذا وفلان عمل كذا والصحفي الفلاني انتقد فلان والصحفي العلاني انتقد علان، مش ولا احنا محتاجين نركز على اكل الناس وعيش الناس، الاقتصاد، على المؤسسات الامنيه وتصرفاتها. محتاجين نركز على القضايا الاساسيه ونتحمل صعوبه الوعي وبناء وعي ونبني وعي رغم صعوبته، عشان نفهم وعشان نحاول نركز على القضايا الاساسيه ونحاول نغير الظروف في بلادنا، وعلى الاقل نغيرها في عقلنا. يبقى عندنا وعي مختلف بهذه البلد وظروفها وكيفيه علاج مشاكلها، عشان ما نهدرش طاقه في يعني حديث ليس له أي فائدة. وإلى حلقة أخرى قريبة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لحضرتك.